اش قلتي يا شريف؟ 6000 درهم موافقة ولا؟ حتى هي كبيرة وخص البلاصة ديالها. ايش نشوف من الكرسي لكرسي، واحد تيستيني في واحد يكفي. 6000 درهم ماشي ما تستاهلهاش. لا، عجبني انا la représentation ديال le dossier ديال كل كرسي بوحدو على حده، très expressif. دابا الاخ، السوق ديال هاد البضائع والاثاث القديمة ديال افريقيا ما كاينش واحد السوق هنا، كاين في بلجيكا، كاين في المانيا. هنا في المغرب قليل اللي كيهتم بهذا الشيء ديال افريقيا، يعني السلعة اكثر من البيع. على كل حال، انا عطيت 6000 درهم، والاخوان اللي بغاو يزيدوا يتفضلوا، ما وافقكش الثمن راك حر باش ما تبيعش. لا، 6000 ما بسلكاش. ماشي مشكل. شحال مثلا انت عندك واحد الفكرة في راسك ديال الثمن تقريبا شحال ساويه؟ سولتي عليها؟ يعني تقريبية غير باش نعرفوا ال range ديال بين انت شحال. l'expert عطى فيها 9000 درهم. تقييم، وحنا تقييم، الراي ديالو شنو هو يحترم. ولكن انت شنو كتظن انت مثلا؟ حيت في الرباط كاين بزاف الناس كيشريو هذا الشيء حتى. بزاف عندنا حنا الحومه، يقول لك عندنا جوطيه top ديال هادشي. موجودين les acheteurs ديال هادشي هذا. يعني شحال انت الثمن اللي تبيعها بها؟ الثمن الاخر ديال 10000 درهم، وما كرهتش كما تيقول الاستاذ في التلفازه، ملي نتفرجوا فيه راه غادي نحتاجوها في شي فيلم ولا في شي لقطة ولا شي حاجه، يبقاو نشوفوها، حيت الا بقات في ال sous-sol راه غادي تضيع. لا، هي زوينه، ما انا ما كانت عندي فين غادي نخدمها وغادي نديرها، وهذا راه ما نضيعهاش، ولكن ما يقد شي واحد ياخذها ب 10000 درهم، ولكن ال client ديالها قليل صراحه. فهمت. دابا محطوطه. العرض اكثر من الطلب. surtout هي كبيره، يعني خص تفكر ليها البلاصة وهي تبقى شاده البلاصة واحد المده، alors. والطبله راه زوينة وزوينه بزاف. بارك الله فيك. تماما، والمهم شكرا ومرحبا بك اللي جيتي عندنا، ويمكن مرة اخرى ان شاء الله شي حاجة نقدروا عليها. مرحبا بك، مع السلامه. مع الوالده. مشيت لقاعة البيع، شافوا القطعة ولكن ما عطاوهاش داكشي اللي تستاهل. وصلوا في واحد ال montant اللي ما مسلكنيش، يعني تفضلت خليها في الدار وما شبيعهاش، وما وصلوش للثمن اللي عطى l'expert. هادشي اللي كاين، ماشي في الرزق.